سلمهم. قوم زين. لا ما بدي. والله لا تنزل. خلص لك يا عمي. ها؟ والله لا تنزل. يا مخلص. قوم بالله العظيم قوم. يا اهلين وسهلين. لك شو بدي فوت ساوي يا مخلص؟ والله عيوني ما عم تتفتح، الله وكيلك انا اليوم كامل مالي نايم. والله انك قبضاي وانا كمان. عود لله. هذا هو البيت اخي. شايف ما قلت لك المنطقة حكرة؟ تلعب طاولة؟ طاولة شو انت الثاني؟ معي امشي انا مخلص. انت ما جربت تشتغل لك شي شغله حلال؟ جربتها بجانتي، مرة اشتغلت عند واحد خياط بس قلعوني. ليش؟ سوء تفاهم. ايوه. اي والله. سوء تفاهم قلت لي. اي والله. ومن طرفهم. ايه من طرفهم طبعا. طيب اذا جبت لك شغله من طرفي انا؟ بجانتي من طرفك على عيني وراسي، بس يعني ما راح يمشي حالي، ما بزبط انا اخي، ما بزبط والله، بعرف حالي. جرب يا اخي، لك انت شو خسران؟ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. والله ما في منك يا بجانتي انت، والله اللي عم تساوي معي بعمري ما راح انسى لك اياه. انت جربت تشتغل لك شي شغله غير هالسرقه هي؟ لا لك بجانتي، ليش هيك عم تقول عنها هيك غير هي السرقة هيك؟ والله زعلتني منك يا زلمة، شو فكرك مين ما كان بصير حرامي؟ صار لنا 15 سنة عم نشتغل، التعنا ونحن نشتغل فيها لحتى وصلنا لهالمواصيل. لك بجانتي الله يعطيك العاصفة، لا تاخذني. خاطرك. لوين بجانتي؟ قاعدين والله قاعدين. انا فرط المحرك تبعي، يعني ما عاد اقدر فتح عيوني، بس تفيق من النوم تعال عندي لدبر لك شغله حلال. على راسي يا بجانتي. الله يسترك، على راسي يا بجانتي، على راسي. روح ربي يبعتك لكل حرامي ابن حلال بهالبلد وينصلح على ايديك الهي يا رب، وما يضل غيري بالساحة. خليص لك عم نمزح بجانتي، شو انا والله عم نمزح. روح ميسرة ميسرة. دخيل عينه انا. سلم لي هالوش، علينا بجانتي. الله معه. شكلها هيك خطة رسالة ما راح يمشي حالها. شو ساوي؟ شوف عمي يا تاسع محل على ايدك اليمين، غنمة فساد. قالت لي الحرمة تعال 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 تعال. شو هون؟ طور المعلمي، في عنده حريم معلمك بمحل؟ معبى. حلو، قل له ابو ليلى شطب لك الصحنين. أو لا. شو هاد؟ هذا شو؟ أول طالع يا زلمة حركة. والله عم يضربون. هذا شو؟ شو هاد رسالة؟ لا معلم، مراتي قلبي هذا طلتي شو طلتي؟ حلوة ما يا معلم، حلوة ما حلوة. لك حلوة ايه، بس عم تسرب تحت. ما عم تسرب طلتي. والله عم تسرب. ما الموضوع غلط يا معلم. انا شو قلت لحالي؟ هون ما عم بقدر بحفظ، قلت لحالي كل يوم بكتب وحدي وباخذها معي على البيت، هيك عم بحفظ اسرع. كمان فكرة حلوة، إيه كمان فكرة حلوة. يلا روح انقلع من هون، ما بدي اشوفك بالمرة. وين بدي اروح؟ شو وقفك هون؟ انا شغيل عندك. والله شغيل، فوت جوا، فوت جوا. يا قبرني النيغرو انا، لك شو هذا؟ الله يسعدهم يا ابو تحسين. اهلين سعيد. رضيان عني؟ مرني، شو بدك؟ ما بدي شيء، طلب واحد صغير. قلي. هات بوسه. ها هاي بوسه. دخيل ربك. غيره. بس ما بدي شيء. شوالين بصل. شو بدك بالبصلات؟ عاوزهم. ما خليتوا لي بصله بالمحل، قوم احلي عني.